السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد متعلق بمادة علوم الحياة والأرض. في هذا الفيديو هذا غادي نقوم بتصحيح امتحان جهوي، وهنا عندنا امتحان جهوي نفس الامتحان الجهوي هنا بالفرنسية، وعندنا نفس الامتحان الجهوي باللغة العربية. يعني هذا بالنسبة للمسلك العام، وهنا هذا عندنا بالنسبة للمسلك الدولي. في هذا الفيديو هذا غادي نقوم بتصحيح المسلك الدولي، وفي الفيديو آخر غادي نديرو حتى هوايا، فغادي نديرو فيه التصحيح ديال الخاص بالمسلك العام، هكا باش يستافدوا التلاميذ من المسلكين. فوالا، اذا نحيدو هذا، غادي تلقاوه في فيديو آخر. وغادي نصحوا هذا الامتحان الجهوي. اذا فإلا كنتي تلميذ في المسلك الدولي فخذ معايا ورقه، خذ ستيلو، حاول توقف الفيديو وجاوب معنا في الاسئله، وقارن الاجابه ديالك مع الاجابه اللي غادي نديرو. فهنا عندنا بالنسبه للسؤال الاول، دوني لا ديفينيسيون دو لا سيلول نيرفوز. اذا فهنا مطلوب منا أن نعطيو تعريف للخليه العصبيه، وكتسمى كذلك بالنورون ونورون. اذا فكتعني لنا عصبون. اذا فالتعريف ديال الخليه العصبيه او العصبون سيلول نيرفوز شنو كيعنيو بها؟ سي لونيتي ستركتوريل اي فونكسيونيل، هي الوحده البنيويه والوظيفيه للجهاز العصبي. C'est l'unité structurelle et fonctionnelle de système nerveux. إذا هذا هو تعريف الخلية العصبية. تعريف الخلية العصبية فهو هذا عندنا مكتوب. إذا غادي نقولوا l'unité structurelle et fonctionnelle du système nerveux. Voilà. كذلك مثلا إلا عطاونا قالوا لنا نعطيو تعريف للخلية العضلية، فنفس الشيء نفس التعريف، الا غادي نبدلو السيستم نيرفو غادي نبدلو بلو سيستم مسكولار. اذا فنقدر نقولوا مثلا عطاونا قالوا لنا عطيو تعريف للخليه العضليه سيلول مسكولار، غادي نقولوا سي لونيتي ستركتوريل اي فونكسيونيل دو سيستم مسكولار. فوالا. نمشيو ليكزارسيس 2 بي. Citer un danger qui menace la santé du système nerveux et un danger qui menace la santé du système musculaire. إذا فهنا مطلوب منا نعطيو خطر يهدد سلامة الجهاز العصبي وخطر يهدد سلامة الجهاز العضلي. فالأخطار كنا تعرفنا عليهم في الدروس ديال الجهاز العصبي، وبالنسبة للدرس ديال الجهاز العضلي تعرفنا كذلك أخطار كتهدد السلامة ديالو. فبالنسبة للأخطار اللي كتهدد سلامة الجهاز العصبي غادي نقولوا مثلا المخدرات، لا دروغ. إذا فنقدر نقولوا لا دروغ، بغوي، الكول. فوالا، احنا مطلوب منا خطر واحد. وكذلك بالنسبه لي دونجي كي مناس لو سيستيم مسكولار غادي نقولوا ديشيغور مسكولار، يعني التمزق العضلي، طوندينيت يعني هو التهاب الاوتار، وليلونغاسيون للاستطاله. وخاصنا حنا مطالبين نكونوا عارفين هاد الاخطار هادو شنو هما. ناخذوا امثله، نكونوا عارفين امثله لبعض الاخطار اللي كتهدد سلامه الجهاز العصبي وكتهدد سلامه الجهاز العضلي. فنكمل. citer les éléments intervenant dans le réflexe médulaire. إذا مطلوب منا أن العناصر نعطيو العناصر المتدخلة في التحركية اللا إرادية، أو كتسمى كذلك انعكاس شوكي. فشنو هما العناصر اللي كيدخلوا في التحركية اللا إرادية؟ كنا تعرفنا اليوم في هذا الدرس هذا، اللي هو المهيش، الستيمولوس، لو ريسبتور سنسيتيف اللي هو لا بو، لو كوندكتور سنسيتيف، لو كوندكتور موتور اللي هما لي نير، لا مويل ابينيير اللي هو لو سونتر نيرفو، واخيرا عندنا لو موسكل اللي هو ليفيكتور موتور. فوالا، اذا هادو هما العناصر: لو ريسبتور سنسيتيف لا بو، لو كوندكتور نيرفو يعني موصل العصبي اللي هو سون لي نير، لو سونتر نيرفو اللي هو لا مويل ابينيير، ليفيكتور موتور اللي هو لو موسكل. نكمل. بالنسبه للخطى هنا العناصر المتدخله في التحركيه اللا اراديه، فملي كنشوفوا السؤال بحال هكا فراه خاصني نكون عارف حتى العناصر اللي كيكونوا مدخلين في الحساسيه الشعوريه، والعناصر اللي كيدخلوا في التحركيه الاراديه، واللي كيدخلوا في التحركيه اللا اراديه كيف عندنا هنايا. اذا فنكون عارف كل درس شنو هما العناصر اللي كيدخلوا فيه، ونعرفوا الخطاطه ديال كل درس. فهي هذيك المساله فهي مهمه بزاف. ننتقلوا للسؤال الآخر، السؤال الثاني. Le texte ci-dessous renferme 4 lacunes. Complétez le texte par les termes convenables parmi les propositions suivantes. إذا فهنا قالوا لنا عندنا نص فيه 4 ديال الفراغات، ومطلوب منا أننا نملئوا الفراغات بالمصطلحات التالية. عندنا les cellules infectées يعني الخلايا المعفنة، عندنا humoral يعني هنا كنتكلموا على نوع الاستجابة المناعية خلطي وhumoral، نوع الاستجابة المناعية خلوية
سيلولار انتيجين مولد مضاد لانفوسيت تي. هنا نبغي نشير لواحد المساله. فاحنا ملي نكونوا كنجاوبوا في الامتحان الجهوي مثلا وصلت لهذا التمرين هذا وما عرفتش نجاوب عليه، فما نضيعش الوقت ديالي، عندي ساعه ما نضيعهاش، فنحاول انني الا ما فهمتش السؤال فنمر سؤال اخر حتى نرجع ليه من بعد، وملي نرجع ليه من بعد كنكتب فقط رقم السؤال. مثلا عطاونا هنا ورقه نكتب فيها فسهله، المساله سهله نرجع ونجاوب. عطاوني ورقه ديال التحرير فنكتب فقط رقم السؤال اللي ما كتبت اللي ما جاوبتش عليه ونجاوب عليه. يعني بالنسبه للتكست اللي عندنا après sa sensibilisation par un ما عرفت شنو غادي نكتب donner les ما عرفناش شنو غادي نديرو هنايا se différencier en lymphocyte T mémoire et en lymphocyte T cytotoxique. T6 يعني lymphocyte T cytotoxique يعني الليمفاويات تي قاتله، وهادو تعرفنا على هذا النوع من الليمفاويات في المناعه الخلويه. فهنايا خاصنا نملؤوا الفراغات السابقه. فهنا هذه الجمله هذه فهي كتوضح لنا شنو خاصو يتكتب هنا وشنو خاصو يتكتب هنا. فبالنسبه شكون هما الليمفاويات اللي كيعطيونا الليمفاويات تي ميموار، الليمفاويات تي ذاكره، والليمفاويات تي مميته، فهما الليمفاويات تي هما اللي كينقسموا كيعطيو جوج الانواع ديال الليمفاويات. اذا هنا خاصنا نكتبوا لي ليمفوسيت تي، وهاد الليمفاويات تي باش ينقسموا ويعطيو جوج الانواع فخاص اولا يكون التحسيس ديالهم من طرف مولد المضاد يعني لونتيجين. يعني هنا قبل خاص يكون انتيجين. اذا غادي نقولوا ابري سنسيبيليزاسيون بعد التحسيس من طرف باغ ان انتيجين هو هذا دوني معين. les lymphocytes T se différencient en lymphocytes T mémoire et en lymphocytes T cytotoxiques. Ces derniers détruisent وهاد الليمفاويات T المميتة أو القاتلة فهي تقضي على الخلايا المعفنة. détruisent les cellules infectées. Il s'agit d'une réponse immunitaire à médiation. إذا فنتكلم عن الاستجابة المناعية ذات وسيط ما غاديش يكون خلاوي، ما غاديش يكون خلطي عفوا، فغادي يكون ذات وسيط او ذات مسلك خلاوي. اذا ميدياسيون سيلولار خاصها تدار هنا لان الليمفاويات هي اللي تتدخل في المناعه الخلويه. نمر الان التمرين الثالث. écrivez vrai ou faux devant chacune des propositions suivantes. اذا فنقراو لي فراز ونشوفوا واش لي فراز صحاح ولا خاطئين. عندنا première phrase la fibre musculaire est une cellule longue et polynucléée. إذا فهنا كيقولون أن الخلية العضلية فهي خلية طويلة وتتكون من عدة نواة. vrai. إذا فهذه من مميزات الخلية العضلية. B. Au niveau de la moelle épinière, la matière grise entoure la matière blanche. إذا فهنا كيقولون على مستوى النخاع الشوكي المادة الرمادية تحيط بالمادة البيضاء. فهي الجمله فهي غادي تكون جمله خاطئه. الماده البيضاء هي اللي كتكون خارجيه والماده الرماديه كتكون داخليه. بهادشي بالنسبه لا مويل بينير النخاع الشوكي. بينما المخ فكنلقاو العكس، في المخ كنلقاو الماده الرماديه هي كتكون في الخارج والماده البيضاء كنلقاوها في الداخل. اذا هنا غتكون فوق. l'aire de sensibilité générale إذا فباحة الحساسية العامة يعني باحة اللمس se localise au niveau du cortex cérébral تتواجد على مستوى القشرة المخية devant le sillon de Rolando أمام شقر لوندو. فالجواب غادي يكون هو الجواب خاطئ. علاش؟ لأن الباحة اللمس فتتواجد خلف derrière le sillon de Rolando. La phrase D. Au niveau de la plaque motrice, les ramifications de chaque neurone moteur se lient à plusieurs fibres musculaires. إذا فهنا كيقولون على مستوى الصفيحة المحركة la plaque motrice les ramifications يعني تفرعات العصبون الحركي se lient مرتبط. هذه التفرعات مرتبطة مع مجموعة من الألياف العضلية. فالجملة هي صحيحة. ننتقل الآن للتمرين الرابع وهو آخر تمرين لاحظتوا معايا. فهنا عندنا هذا هو الجزء الأول من الامتحان. دائما الامتحانات الجهوية فكيكون فيهم امتحان جهوي خاص بمادة علوم الحياة والأرض كيكون فيها جوج ديال الأجزاء. الجزء الأول كيتكلم على ريسيسيون دي كونيسونس يعني استرداد المعارف. فهنا عندنا استرداد المعارف على 8 نقاط. والجزء الثاني كيكون الاستدلال العلمي ريزونمون سيونتيفيك. إذا فهنا بقى لنا تمرين واحد في استرداد المعارف. إذا التمرين الرابع associer chaque terme du groupe A à la définition correspondante du groupe B. إذا فهنا غادي نقوموا بوصل كل مصطلح مع التعريف ديالو. عندنا لي ليمفوسيت تي، عندنا لا سيروثيرابي، لي زانتيبيوتيك، لا سبوريلاسيون. بالنسبه للسيروثيرابي لي زانتيبيوتيك هادو طرق تدعيم الاستجابه المناعيه. فهي بالنسبه لهذا الاطار المرجعي ديال هذه السنه هذه
فقاموا بازاله هذه الفقره هذه. اذا ما عندناش هاد جوج ديال المصطلحات في الامتحان ديال هذا العام. اذا عندنا فقط لي لانفوسيتي وعندنا لا سبوريلاسيون. لي لانفوسيتي نشوفوا شنو كيعنيها. لي لانفوسيتي سون لي سيلول انترفيان دون لا ريبونس ايمونيتير سيلولار، هما الخلايا كيتدخلوا في الاستجابه المناعيه الخلويه. بينما سبوريلاسيون هي واحد طريقه تكاثر عند المتعديات المجهريه، وبالتحديد عند الفطريات المجهريه، وبالتحديد عند العفن، يعني عند لي موازيسور. اذا فغادي نقولوا هنايا بالنسبه للانفوسيتي قلنا انترفيان دون لا ريبونس ايمونيتير سيلولار، ولا سبوريلاسيون سي مود دو مولتيبليكاسيون دي شامبينيون، هي طريقه تكاثر عند الفطريات المجهريه. غادي ننتقلوا لريزونمون سيانتيفيك اي كومونيكاسيون اكريت اي غرافيك. فبالنسبه للاستدلال العلمي عندي 12 نقطه كيف لينا هنايا. Exercice 1 شنو كيقول لنا؟ deux patients A et B sont amenés aux urgences d'un hôpital. اذا فهنا جوج ديال الاشخاص مصابين A و B سماوهم A وعطاو الاخر سميتو B. sont amenés aux urgences فقاموا فذهبوا الى المستعجلات. Ils souffrent chacun d'une paralysie sans traumatisme apparent. Les premiers diagnostics montrent les résultats suivants. اذا فهنا كيقولوا لنا ان هاد الاشخاص، الشخص المصاب A والشخص المصاب B فكيعانيوا من شلل sans traumatisme apparent، يعني بدون ما كيبانوش لينا الكدمات، دون كدمات بارزه. اذا ما كيبانوش لينا كدمات في خارج الجسم. Les premières diagnostics montrent les résultats suivants. إذا هنا عندنا نتائج تحاليل أو نتائج فحوصات الأولية. إذا فهنا résultats des premières diagnostics، نتائج فحوصات الأولية. فكتبين لنا ما يلي. هنا عندنا الشخص A وهنا عندنا الشخص B. إذا فنحاول نقراو التمرين ديالنا بتأني، نفهموا التمرين ديالنا شنو المقصود منه، وما نهملوا حتى شي معلومة اللي ممكن أنها تفيدنا في الجواب. فعندنا بالنسبة للشخص A، باسيون A كيعاني مناش؟ قالك باراليزي دو كوتي دروا دو كور. اذا فكيعاني من شلل نصفي، شلل ديال النصف الايمن دو كوتي دروا دو كور، شلل ديال النصف الايمن من الجسم. شنو عنده ثاني؟ لا سونسيبيليتي جينيرال دو كوتي دروا اي انتاكس. اذا فكيقول لنا سليمه، انتاكس كاني سليمه. شنو اللي سليم؟ فلا سونسيبيليتي جينيرال يعني الحساسيه العامه، يعني اللمس ديال المنطقه اليمنى من الجسم، فهي يقول لنا انها سليمه. اذا باقي كيقدر انه يشعر بالاشياء، ولكن كيقول لك ثاني هنايا عندنا لا مويلي بينيير اي لي ميسكل سون انتاكس، وكيقول لنا ان كذلك سلامه النخاع الشوكي وسلامه العضلات. اذا لا مويلي بينيير والعضلات فهي سليمه كذلك. اذا فاحنا انطلاقا من نتائج الفحوصات فعرفنا انه هذا الشخص هذا شخص A فهو مصاب بشلل نصفي النصف الايمن. فعندنا الحساسيه العامه يعني حاسه اللمس سليمه ديال النصف الايمن، وعنده بالنسبه لا سونسيبيليتي بالنسبه للمويلي بينيير يعني النخاع الشوكي سليم والعضلات سليمه. ننتقلوا الان للباسيون بي. الباسيون بي كيقول لنا انه باراليزي دي ممبر انفيريور، يعني عنده شلل ديال الاطراف السفليه يعني القدمين الاطراف السفليه. perte de la sensibilité générale au niveau des membres inférieurs، فقد الحساسيه العامه، فقد حاسه اللمس ديال هاد الاطراف السفليه. ولي ميسكل اي لي نير سون انتاكس، وكيقول لنا ان بالنسبه للعضلات والاعصاب فهي سليمه. مزيان. دابا غادي نجيو لي كيسيون، لان لي كيسيون هما اللي كيوجهونا شنو مطلوب منا. Proposez deux hypothèses pour expliquer les résultats du diagnostic pour chacun des deux patients. اذا فانا كيكون مطلوب منا اننا نعطيو جوج ديال الفرضيات بالنسبه لكل مصاب، كل شخص مصاب. بالنسبه للشخص A غادي نكتبوا الفرضيتين هنايا، بروميير هيبوثيز دوزيام هيبوثيز، وبالنسبه للشخص B غادي نكتبوا الفرضيات هنايا. واخا نبداو بباسيون A. بالنسبه للباسيون A هنايا خاصنا نديرو الفرضيه الاولى، يعني انت بحال كتحط مكان ديال الطبيب. فهنا لقيتي انه هذا الشخص هذا فعنده شلل نصفي، يعني هنا ممكن انك تعطي الفرضيه تقول انه ممكن هذا الشخص هذا يكون تصاب على مستوى الباحه. الباحه فين كتواجد؟ الباحه الحركيه فين كتواجد في المخ. اذا فممكن يكون هذا الشخص هذا مصاب على مستوى المخ. ودائما بقاو عاقلين انه الفرضيه اللي غادي نحطو خاصنا نوضعو ما خاصهاش تكون متناقضه مع النتائج ديال الفحوصات. اذا فهنا في الفحوصات ما ذكروش لنا المخ، اذا فهنا ما كيتناقضش الفرضيه ديالنا، ما غاديش تتناقض مع نتائج الفحوصات. اذا فغادي نقولوا ممكن انه هذا الشخص هذا اصيب على مستوى المخ.
اذا فيقدر يكون عنده ليزيون اصابه يعني على مستوى المخ، يعني ليزيون سيريبرال، كنقولوا ليزيون سيريبرال. هذه الفرضيه الاولى. الفرضيه الثانيه فاحنا قلنا ممكن يكون عندنا المخ، ممكن يكون كذلك واحد الشيء اللي كينقل السياله العصبيه الحركيه. شكون اللي كينقل السياله العصبيه؟ كينقلها النخاع الشوكي، ولكن هنا النخاع الشوكي كيقولون انه سليم انتاكت. وكينقلوا هنا الاعصاب، يعني ممكن يكون تصاب على مستوى العصب. اذا الاعصاب يعني يكون ممكن في الفرضيه الثانيه ليزيون او نيفو دي نير. فوالا، وهكذا غادي نكونوا كملنا. علاش؟ ان لي ميسك كيقولون انها سليمه، النخاع الشوكي سليم. اذا فبقاو عندنا جوج ديال الفرضيات اللي ممكن يتحطوا هنايا، ممكن اصابه على مستوى المخ، والفرضيه الثانيه اصابه على مستوى الاعصاب. بالنسبه للشخص بي، الفرضيه الاولى اللي غادي نقولوا نفس الشيء، غادي نقولوا ممكن يكون تصاب على مستوى المخ. علاش؟ لان هنا ما ذكروش لنا المخ. اذا نقولوا هنايا ممكن يكون هذا الشخص هذا مصاب على مستوى الباحه الحركيه، على مستوى المخ ليزيون سيريبرال. وممكن يتصاب على مستوى النخاع الشوكي، لانه ما ذكروش لنا هنا النخاع الشوكي، ما ذكروش لنا لا مويل ايبينيير. اذا فنقولوا انه ممكن يكون عندنا ليزيون نيفو دو لا مويل ايبينيير. علاش ما نقولوش هنايا لي نير؟ لان كيقولوا لنا لي نير ولي ميسكل سون انتاكت، يعني سليمه. فوالا، اذا نقولوا ليزيون نيفو دو ليزيون سيريبرال، ليزيون نيفو دو لا مويل ايبينيير. وما هادو الاجوبه اللي عندنا. فوالا، نلاحظوا معايا. إذا بروميير باسيون A hypothèse 1 lésion cérébrale، وبالنسبة للhypothèse 2 يعني نقولوا lésion des nerfs، يعني إصابة على مستوى الأعصاب. بالنسبة للباسيون B hypothèse 1 يعني نقولوا lésion de la moelle épinière، والhypothèse 2 lésion cérébrale. ماشي مشكل أننا يكون مغيرين في الترتيب، المهم أننا نذكروا هاد جوج ديال الفرضيات. نكمل. اذا دون ان دوزيام دياغنوستيك، اذا فهنا هاد الطبيب مازال ما توصلش، عنده جوج ديال الفرضيات، خاصو يشوف شكون هي الفرضيه اللي صحيحه في هاد جوج ديال الفرضيات اللي عطينا بالنسبه للباسيون ا، وشنو هما الفرضيات اللي صحيحه بالنسبه الفرضيه الصحيحه بالنسبه للباسيون بي. اذا فغادي يقوم بهذا الشخص هذا، غادي يقوم بالدوزيام دياغنوستيك، غادي يقوم بتحاليل فحوصات ثانيه. دون ان دوزيام دياغنوستيك لو ميدسان سومي les deux patients A et B à l'imagerie par résonance magnétique. إذا فهنايا الشخص A والشخص B غادي يقوم بتحاليل اللي هما كيتسموا الرنين المغناطيسي résonance magnétique RN. Les documents 1 et 2 montrent les images obtenues chez les deux patients et chez un individu sain. إذا فهنا غادي نشوفوا وثائق اللي فيهم تحاليل، فحوصات التحاليل ديال الباسيون A والباسيون B. إذا عندنا الباسيون A هو هذا، الباسيون B هو هذا، وعندنا الشخص نقارنوهم مع شخص سليم. إذا عندنا هنايا نتائج فحوصات سيريبرال، إذا فريزولتا ديال ايماجري سيريبرال، فحوصات على مستوى المخ. بالنسبة هنايا عندنا انديفيدو سان يعني شخص سليم، وهنا عندنا انديفيدو لو باسيون ا يعني الشخص المصاب ا. هنا كنلاحظوا الى بان لكم انه كيبان لنا واحد ليزيون هنايا، اذا فاصابه على مستوى المخ. اذا هنا غادي تاكدوا من الفرضيه ديالنا اللي وضعنا سابقا في السؤال السابق، فقلنا ممكن انه الشخص يكون عنده اصابه على مستوى المخ، فعلا فعنده اصابه على مستوى المخ. شوفوا السؤال الان شنو مطلوب منا. اذا غادي نقولوا لما هنا قالوا لنا كومباري اونتر، دوزيام كيسيون كومباري اونتر، اذا فقارن بين l'image cérébrale du patient A et celle d'un individu sain. إذا فغادي نقارنوا النتائج الفحوصات على مستوى المخ بالنسبة للشخص المصاب A وبالنسبة للشخص السليم. فغادي نقولوا بالنسبة للمقارنة غادي نقولوا بارابور على l'individu sain. إذا فهنا بالمقارنة مع الشخص المصاب، فلو patient A il y a une présence de une lésion au niveau de cerveau, au niveau cérébral. إذا فغادي نقولوا par rapport à l'individu sain, le patient A présente une lésion localisée dans l'hémisphère gauche. إذا فهنا بالنسبة للشخص المصاب A فعنده une lésion في الجهة اليسرى من المخ، l'hémisphère gauche يعني نصف الكرة المخية الأيسر. بالنسبة هنايا l'image de la moelle épinière غادي نقارنوا l'image de la moelle épinière du patient B et celle d'un individu sain. إذا فغادي نقارنوا النخاع الشوكي عند الشخص السليم والشخص المصاب. فهنا كيبان لنا الشخص المصاب عنده une lésion. إذا فغادي نقولوا في الجواب par rapport à l'individu sain بالمقارنة مع الشخص السليم le patient B présente une lésion localisée dans la moelle épinière. إذا فبالمقارنة مع الشخص السليم فبالنسبة للشخص B فهو عنده واحد إصابة على مستوى النخاع الشوكي. نكمل.
Troisième question, en se basant sur les résultats d'imagerie cérébrale et de la moelle épinière, déterminer l'hypothèse valide pour chaque patient. إذا فهنا انطلاقا من معطيات هاد التحاليل هادو فغادي نقولوا شكون هي الفرضية الصحيحة من الفرضيات اللي عطينا سابقا. فبالنسبة للشخص A غادي نقولوا لا ليزيون سيريبرال هي الصحيحة، وبالنسبة للشخص B غادي نقولوا ليزيون de la moelle épinière. Voilà, إذا غادي نقولوا question 3, l'hypothèse valide pour le patient A, c'est une lésion cérébrale. Pour le patient B, c'est une lésion dans la moelle épinière. Donc, وصلنا l'exercice 4. Établissez la relation entre la zone lésée et la paralysie des membres inférieurs et la perte de la sensibilité chez le patient B. إذا فهنا كيقولوا لنا أن عطيو واحد العلاقة كتربط ما بين لا باراليزي يعني الشلل ديال الاطراف السفليه مع فقدان حاسه اللمس بالنسبه للاطراف السفليه عند هذا الشخص بي. فحنا بالنسبه كنعرفوا انه النخاع الشوكي خاصنا نكونوا عارفين الدور ديالو، هو كيلعب دور موصل كوندكتور، كيلعب دور كوندكتور موتور وكيلعب دور كوندكتور سنسيتيف، يعني كينقل السيوله العصبيه الحركيه اتجاه الاطراف السفليه وكينقل السيوله العصبيه الحسيه، يعني بالنسبه للسيوله العصبيه اللي جايه من الجلد مثلا ديال الاطراف السفليه كينقلها في اتجاه باحه اللمس. اذا فالاصابه على مستوى النخاع الشوكي فغادي تؤدي الى فقدان الحركه وفقدان حاسه اللمس بالنسبه للاطراف السفليه لهذا الشخص هذا. إذا هادشي خاصنا نوضعوه هنا في الجواب ديالنا. غادي نقولوا la lésion de la moelle épinière empêche d'une part la transmission d'un flux nerveux moteur. إذا فبالنسبة للإصابة على مستوى النخاع الشوكي تمنع d'une part من جهة la transmission يعني وصول أو انتقال السيولة العصبية الحركية الضرورية للحركة الإرادية nécessaire à la motricité volontaire des membres inférieurs du corps. D'autre part ومن جهة أخرى il empêche la transmission des influx nerveux sensitifs. إذا فمن جهة أخرى فالإصابة على مستوى النخاع الشوكي غادي تمنع وصول السيولة العصبية الحسية في اتجاه الباحة الحسية. Par conséquent, la perte de la sensibilité consciente au niveau de ses membres. وبالتالي فغادي يفقد الحساسية الشعورية بالنسبة للأطراف السفلية، يعني يفقد حاسة اللمس بالنسبة للأطراف السفلية. نمشيو لl'exercice 5. réaliser un schéma. إذا هنا مطلوب منا أن نرسمو خطاطة ديالاش. Expliquons la relation entre la zone lésée et la paralysie du côté droit du corps du patient A. إذا مطلوب منا نرسمو خطاطة فخاصة بالحركة الإرادية عند هذا الشخص A ونفسروا هذه الإصابة ديال هذا الشخص A. إذا في الخطاطة غادي نكتبوا أولا، حنا كنعرفوا العناصر اللي كيدخلوا في التحركية الإرادية كيتدخل أولا المركز العصبي السونتر نيرفو، كيتدخل ثاني لا مويل إبينيير، وكيتدخل عفوا لو كوندكتور موتور اللي هو لا مويل إبينيير هنا، وبالنسبة وكيتدخل كذلك لي موسكل يعني لي فيكتور موتور. حنا عندنا غادي نربطوا هاد الخطاطه هادي غادي نربطوها مع هاد الشخص A، حيت قالوا لنا اننا expliquons la relation entre la zone lésée et la paralysie du côté droit du corps du patient A. اذا غادي نربطوا الخطاطه اللي شفنا في الدرس ديال التحركيه الاراديه مع هاد لو باسيون A. هاد لو باسيون A شنو عنده المشكل اللي عنده اصابه على مستوى المخ، يعني اصابه على مستوى المركز العصبي، هادشي خاصنا نذكروه. اذا في الخطاطه كيفاش غادي نديروا؟ غادي نقولوا ليزيون دو لير موتريس غوش، يعني اصابه على مستوى الباحه الحركيه اليسرى. اذا نذكروها هنايا، هذه اول شيء غادي يكون عندنا في الخطاطه. اذا ما غاديش يكون عندنا واحد السيوله العصبيه حركيه، غيكون عندنا ابسونس دو لانفلو نيرفو موتور، لان ما كاينش عندنا نشوء ديال السيوله العصبيه، لان هذه المنطقه دي فهي مصابه. اذا ابسونس دو لانفلو نيرفو موتور، هذا الانفلو نيرفو موتور ما غاديش يدوز على طريق لا مويل إبينيير، وبالتالي غادي شنو غادي يوقع لهذا الشخص هذا؟ باراليزي دو كوتي دروا دو كور دو باسيون A. اذا فهنا غادي يكون عنده شلل ديال النصف الايمن من الجسم عند هذا الشخص A. الآن غادي ننتقلوا للتمرين الثاني. بالنسبة للتمرين الثاني عندنا suite à l'ingestion d'eau provenant d'un puits, les habitants ont été infectés par une bactérie Salmonelle typhi, qui est responsable de la fièvre typhoïde caractérisée par une diarrhée, des maux de tête et d'une fièvre aiguë 39 degrés C 40 degrés C. إذا فنشرحوا هذا النص هذا. إذا فنتيجة استهلاكهم لمياه بئر ملوثة أصيب بعض سكان منطقة قروية بحمى التيفويد. فوالا اللي هي لا فيèvre تيفويد. إذا التي تسببها بكتيريا. إذا فهاد البكتيريا هذه اللي سميتها سالمونيل تيفي.
اذا ومن اعراض هذا المرض هذا نوبات من الاسهال وحمى حاده والام في الراس. اذا فحنا هذا المرض هذا بغينا نعرفوا شنو السبب ديالو. غادي نكملوا او شنو هما الاستجابه المناعيه اللي غادي تدخل بالحد او القضاء على هذا المرض هذا. فغادي نشوفوا غادي نكملوا اذا في هذا التمرين هذا فكيتكلم لنا بطبيعه الحال على المناعه. فللتعرف pour identifier les cellules intervenant dans l'immunité contre cette maladie للتعرف على الخلايا المناعيه المستخله ضد هذا المرض on propose le tableau ci-dessous. اذا فنعطي الجدول اسفله او نقترح الجدول اسفله. Résumons le nombre de cellules sanguines chez un habitant malade et chez une personne non atteinte de typhoïde. اذا فهنا غادي بالنسبه لهذا الجدول هذا فكيلخص لنا شخص مصاب، شخص من بين هاد الناس اللي تصابوا في هذه القريه هذه مع شخص سليم انديفيدو سان. فانا عندنا في الجدول هذا لي سيلول سانغين يعني الخلايا الدمويه. حنا كنعرفوا ان الخلايا الدمويه المسؤوله عن المناعه فهي الكريات البيضاء، وهاد الكريات البيضاء فيهم مجموعه من الخلايا، فكل خلايا كل صنف من انواع الخلايا فكيتدخل في واحد الاستجابه مناعيه معينه. كاين اللي كيتدخل في الاستجابه المناعيه الخلطيه وكاين اللي كيتدخل في الاستجابه المناعيه الخلويه. هادشي كنا شفناه في الدرس ديال المناعه. اذا فلي سيلول سانغين عندنا هنايا الخلايا المناعيه لي غلوبيل روج، عندنا لي فاغوسيت يعني البلعميات، وعندنا لي لانفوسيت اللمفاويات. اذا لي غلوبيل روج هنايا عندنا العدد ديالهم بالنسبه للشخص المصاب، وعندنا العدد ديالهم بالنسبه للشخص السليم. اذا فكيقولوا لنا هنا ان الشخص السليم خاص يكون عند الكريات الحمراء ديالو ما بين 4 المليون حتى 5 المليون و700 الف كريه حمراء. بالنسبه لهنايا لهذا الشخص المصاب فعنده 4 مليون و900 الف. اذا 4 مليون و900 الف جات ما بين 4 مليون و5 مليون. اذا فهنا فما عنده حتى شي مشكل في الكريات الحمراء. بالنسبه لفاغوسيت البلعميات عند الشخص المصاب عنده 13000 وعنده 200 13200 بالنسبه للبلعميات، بينما الشخص السليم فخاص يكون عنده فقط 5100. بالنسبه لللمفاويات فاللمفاويات عند الشخص المصاب عنده 2100، بينما الشخص السليم خاص يكون عنده فقط 1900. فهنا نشوفوا السؤال، نشوفوا شنو مطلوب منا. En se basant sur les données du tableau, déterminez et justifiant votre réponse les cellules intervenant dans l'immunité contre les bactéries typhoïdes. اذا فانا كيطلبوا منا كيقول لنا حدد نوع الخلايا المتدخله في القضاء على حمى التيفويد. اذا فانا بالنسبه للخلايا المتدخله بطبيعه الحال يكونوا هاد الخلايا اللي تزاد العدد ديالهم. اذا فغادي نقولوا لي سيلول، اذا فانا les cellules intervenant dans l'immunité contre les bactéries typhoïdes sont les phagocytes يعني البلعميات et les lymphocytes. La justification غادي نقولوا il y a une augmentation du nombre de ces cellules là. اذا فهنا هذا هو الجواب ديالنا. اذا فعندنا les cellules intervenant dans l'immunité contre Salmonella typhi sont les phagocytes et les lymphocytes. Justification, l'augmentation, il y a une augmentation des nombres de ces cellules chez le malade par rapport à l'individu sain. Donc, afin de protéger les habitants en utilisant l'eau de pluie، إذا فمن أجل حماية سكان القرية اللي المستهلكين لهاد المياه الآبار، le médecin du village a décidé d'organiser une campagne de vaccination contre la typhoïde. إذا فطبيب القرية قرر أن يقوم بحملة تلقيح ضد هاد التيفويد، ضد بكتيريا التيفويد أو حمى التيفويد. Pour déterminer l'importance de la vaccination، إذا من أجل تحديد أو من أجل إعطاء أهمية لهذا التلقيح هذا contre cette maladie، des mesures de la quantité d'anticorps contre la bactérie de la typhoïde ont été effectuées chez 2 sujets contaminés par cette bactérie. إذا فهنا قاموا بقياس كمية مضادات الأجسام ضد هاد الحمى التيفويد عند واحد 2 ديال الأشخاص مصابين بهاد الحمى، مصابين بهاد البكتيريا. Le sujet X بالنسبة للشخص X n'a pas été vacciné، ما سبقش لأنه تلقح ضد حمى التيفويد، alors que le sujet Y a été vacciné contre la bactérie de la typhoïde. إذا بينما الشخص Y فهو a été vacciné contre عنده يعني سبق لي أنه تلقح ضد حمى التيفويد، ضد بكتيريا التيفويد.
فهنا عندنا في لي كورب عندنا سوجي اكس، عندنا هنايا في هذا المنحنى الاول عندنا لو سوجي اكس اللي ما سبقش لانه تلقح ضد التيفويد، سوجي اكس نون فاكسيني كونتر لا سالمونيلا تيفي. وعندنا بالنسبه سوجي اكغيك فاكسيني كونتر سالمونيلا تيفي، هذا بالنسبه للشخص اكغيك فهو سبق ليه يتلقح ضد سالمونيلا تيفي. السؤال مطلوب منا الان هنا عندنا لو طو دونتيكور، لاحظتوا معايا انا كميه مضادات الاجسام لي زونتيكور حنا كنعرفوا انهم فين كيدخلوا في المناعه الخلطيه ليمونيتي هيمورال. اذا فاحنا دائما ملي كيعطيونا مثلا شي تمرين بحال هكا ونقراو فيه لي زونتيكور، اذا فنقراو ملي نلقاو شي المصطلح ديال الانتيكور فنعرفوا انهم كيتكلموا على المناعه اللي هي مناعه خلطيه. ملي نلقاو الليمفوسيت تي فغادي نقولوا انهم كيتكلموا على المناعه الخلويه. اذا فانا كيتكلموا على لي زونتيكور يعني كنتكلموا على المناعه الخلطيه. إذا déterminez en justifiant votre réponse le type de médiation de la réponse immunitaire intervenant contre la bactérie de la typhoïde. إذا فهنا كيقول لنا حدد معللا جوابك نوع الاستجابة المناعية المتدخلة في ضد هذه البكتيريا التيفويد. إذا في الاستجابة المناعية فاحنا جاوبنا عليها قلنا استجابة مناعية اللي غتكون خلطية immunité humorale. La justification غادي نقولوا par l'intervention des anticorps. إذا تتم تدخل مضادات الاجسام. اذا فالسؤال هنا عندنا السؤال جوج غنقولوا la réponse immunitaire intervenant contre la bactérie de la typhoïde est de type humoral. Justification غنقولوا l'intervention des anticorps. ننتقلوا l'exercice 3 bien question 3. Comparer la réponse immunitaire contre la bactérie de la typhoïde chez le sujet X et le sujet Y. غادي نقارنوا لا ريبونس immunitaire الاستجابه المناعيه عند الشخص X وعند الشخص Y. اذا فهنا كيبان لنا اننا شخص X فاللي هو ما سبقش ليه يتلقح فعنده الاستجابه المناعيه فهي غوتاردي يعني ابخي اون سيمين، اذا بعد مرور 7 ايام لاحظتوا معايا غوتاردي. وهنايا بالنسبه لا كونسيتي دونتيكور الي فابل، اذا فكميه قليله ديال مضادات الاجسام التي تم انتاجها. بينما la réponse immunitaire chez le sujet Y فلا réponse immunitaire elle est immédiate يعني فوريه، استجابه مناعيه فوريه لاحظتوا معايا، وهنا بكميه avec un taux élevé d'anticorps. اذا فعندنا كميات كبيره من مضادات الاجسام. اذا هادشي اللي غادي نقولوا في الجواب ديالنا. غادي نقولوا chez le sujet vacciné عندنا هنايا يعني عند الشخص الملقح لا ريبونس يعني الاستجابه فهي immédiate يعني فوريه avec un taux d'anticorps élevé. Par contre chez le sujet vacciné la réponse est retardée فهي متاخره، استجابه متاخره عند الشخص غير ملقح après une semaine avec un taux d'anticorps faible. Voilà. ننتقلوا بالنسبه للexercice 4. Expliquez la différence observée entre la réponse immunitaire chez le sujet X et le sujet Y. إذا فهنا غادي نقارنوا المختلف الملاحظ ما بين الشخص X والشخص Y. فهنا غادي نتكلموا على الذاكرة المناعية. الشخص Y فهو فملي تلقح يعني سبق ليه يتعرف على مولد المضاد. وبالنسبه لهذا التلقيح شنو كيعنيو بالتلقيح؟ كنعنيو ان قمنا بحقن واحد المولد مضاد اللي هو واهن اللي كيتسمى الدوفان، كيتسمى لاناتوكسين. فالتلقيح شنو كيعنيو به؟ كيعنيو بان حقنا ليه لاناتوكسين يعني دوفان ديال هذيك البكتيريا المسببه للمرض. اذا فهذا الشخص إيكغيك فهو سبق ليه يتحقن بالدوفان يعني اكتسب مناعه ضد هذه البكتيريا ديال البكتيريا تيفي. اذا فملي اكتسب مناعه ضدها فصافي عنده واحد الذاكره مناعيه. اذا فهنا كنعرفوا من بين المميزات ديال الاستجابه المناعيه النوعيه سواء المناعه الخلطيه او المناعه الخلويه فهي كتكتسب ذاكره، كتحتفظ بواحد الذاكره ضد المرض. اذا فهنا هذا الشخص الملقح فهو عنده واحد الذاكره ضد هذا المرض اللي هي بكتيريا تيفي. فهنا ملي غادي يتصاب بها مره ثانيه فغادي تكون غادي تدخل الاستجابه المناعيه، تدخل الذاكره المناعيه عند هذا الشخص هذا، وغادي يكون افراز ديال مضادات الاجسام بطريقه اللي هي فوريه وبواحد الكميه اللي هي كبيره. وهنا باش تفهموا اكثر هذه المساله ديال الذاكره فيمكن لكم ترجعوا للدرس ديال المناعه اللي عندنا في القناه ديالنا وهو الجزء الثاني. في الجزء الثاني كنا تعرفنا على المناعه الخلطيه والمناعه الخلويه وتكلمنا على الذاكره المناعيه. اذا فهنايا غادي نقولوا بالنسبه باش نشرحوا الاختلاف ما بين الشخص X والشخص Y فغادي نقولوا la différence observée entre la réponse immunitaire chez le sujet X et le sujet Y s'explique par
Le système immunitaire est caractérisé par une mémoire immunitaire. الجهاز المناعي يتميز بذاكرة مناعية qui lui permet qui lui permet la possibilité de reconnaître tout antigène qu'il a déjà contacté. إذا فكتمكنوا من التعرف على مولد المضاد اللي سبق لها تعرفت عليه. Ce qui explique une réponse immédiate et importante. وهذا ما يفسر الاستجابة المناعية كتكون فورية وكتكون بواحد الكمية اللي هي كبيرة. إذا هكذا غادي نكونوا انتهينا من تصحيح الامتحان ووصلنا نهاية ديال هذا الفيديو هذا، وشكرا على الدعم ديالكم للقناة، فهذا الشيء كيزيد كيشجعنا اكثر باش نوضعوا فيديوهات اخرى اللي تساعدكم في الاستعداد للامتحان الجهوي. الى اللقاء.